السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وانكم في صحة جيدة باذن الله. بالنسبة للفيديو ديال اليوم، قررت انني نهضر لكم على ال permis بالنسبة للناس اللي يلاه عاد جاو ستالو هنايا en France وباقي عندهم الفيزا long séjour، يعني باقي عندهم ال passeport فيه الفيزا. يعني هادشي هادي مهمة بان بالنسبة للناس اللي جايبين معاهم ال permis وبغا يبدلوه، خاص تكون مازال عندهم تكون عندهم الفيزا، يعني من الاول يدفعوه باش ما يطيحوش في شي مشاكل من بعد، لان ملي كتبغي تدفع ملي يلاه كتجي وكت valider الفيزا وكيطبعوا لك في ال passeport واحد ال vignette بحال فيزا اخرى، ولكن هي ديال l'OFII، كتسمى ال validation de visa. يعني ملي كتدخل en France راه كيعيطوا لك l'OFII، يعني كتصيفط لهم واحد الورقة ومن بعد كيتصلوا بك وكتمشي عندهم باش ت valider يو الفيزا ديالكم. يعني هذيك ال ticket اللي غيلصقوا لك هي la carte séjour الاولى فيها عام، هذيك ال vignette اللي غيلصقوا لكم l'OFII هي ال validation ديال هذيك الفيزا اللي دخلتو بها هنايا. يعني une fois كيلصقوا لكم هذيك ال vignette كتسماو عندكم الورق ديال عام، يعني ما خارقين حتى قانون، يعني ساكنين normal بالورق ديالكم من عام فيها عام. يعني ملي كي valider و لكم الفيزا في هذا الوقت ممكن انكم تدفعوا باش تبدلوا ال permis ديالكم، لان ال permis اللي كتجيبوه معكم من المغرب او من اي دولة اخرى كيكون فيه عام، عندكم الحق تسوقوا به عام en France، عام. يعني قبل هذاك العام ما يسالي خصكم تبدلوه باش يعطوكم ال permis ديال فرنسا. وبما ان l'OFII هذيك ال validation ديال الفيزا فيها عام، يعني خاصكم تبدلوه محد باقي عندكم هذيك الفيزا الاولى اللي هي فيزا وكتسمى carte séjour الاولى، يعني بحال يعني نفس تقدروا تخدموا بها، تقدروا ديروا بها كلشي. donc محد فيها عام normalement خاصكم تدفعوا باش تبدلوا ال permis. يعني هذاك ال permis راه عندكم الحق تسوقوا به عام، يعني بعد واخا ديروا demande كتصيفطوا الورق اللي كيطلبوا لكم، ولكن هو كيبقى عندكم وممكن انكم تبقاو تسوقوا به حتى كيصيفطوه لكم. يعني مني كيصيفطوا لكم باش تصيفطوه ليهم، يعني مني كتدفع ال dossier باش تبدل ال permis ديالك وتدفع ال dossier وتعمر وتدفع له اوراق، كتخلي عندك ال permis، كتصيفط لهم غير الفوتوكوبي ديال ال permis وكتخلي عندك ال permis. مني هما يخدموا في ال dossier ويقربوا يساليوه كيعيطوا لك، كيصيفطوا لك ايميل او لا يعيطوا لك او لا كيصيفطوا لك message وكيقول لك خصك ترسل لينا d'origine، باش هما مني يكملوا ال dossier ديالك غيشوفوا هذاك d'origine باش يشوفوا واش ياك مزور، واش permis واش، وكيديروا l'enquête ديالهم. يعني كاين حتى فين كيتصلوا بالدولة اللي عطاك ال permis باش يشوفوا واش permis حقيقي او لا لا. ومن وصلت هاد النقطة بغيت نهضر لكم قبل ما تجيو من المغرب. المهم قبل ما تجيو يكون احسن انكم تجيبوا معكم الورقة ديال l'authenticité، je crois l'authenticité ديال ال permis، كيكون في ال service des mines في المغرب، يعني المدينة اللي دوزتو فيها ال permis ديالكم وال service اللي عطاكم ال permis ديالكم، كتمشيو عندهم وكيعطيكم واحد الورقة بان راه ال permis vraiment خارج من هذيك البلاصة، بانه راه ما مزورش، بانكم vraiment دوزتو ال permis وجبتوه. هذيك الورقة كتسمى بان بحال الدليل انكم دوزتو ال permis ديالكم. من الاحسن تجيبوها معكم، اولا كتبغيو تدفعوا الا كان شي حد ممكن انه ياخذها لكم ويصيفطها لكم ممكن. المهم خصها تكون مع ال dossier بها باش غادي يعرفوا واش ال permis يعني واش ما مزورش، واش vrai، واش يعني هادشي normal كيديروه هنايا باش يعرفوا واش ال permis نيت permis ولا، لان اكثرية بزاف لقاو بزاف ديال التزوير ولقاو يعني ولاو كيبحثوا بزاف في هاد القضية. بالنسبة للوراق غادي نقول لكم شنو ممكن انكم ديروا في ال dossier. يعني في ال dossier اللي غادي تعمروه راه كيكون واحد ال dossier تخرجوه وتعمروه، ومن بعد كيكونوا طالبين فيه هاد الاوراق. اولا خصك تكون ساكن فرنسا، يعني كما قلت لكم تكون خديتو validé تو الفيزا ديالكم، يكون عندكم ال permis. تكون valide. ال permis حتى هو خصو يكون valide، ما يكونش مسالي ليه الوقت. يعني ملي تجيبوا ال permis ديالكم يكون فيه الوقت، ما يكونش كامل او لا فيه شي مشكل او لا درتو به شي مشكل وشدوه منكم. المهم خصو يكون permis valide، صالح يعني في الصلاحيه. المهم انا كتبت حدايا الورق باش ما ننسى حتى حاجه. الورق اللي خصكم تدفعوا كما قلت لكم يكون permis valide، la date هو هذاك، ما فيه حتى مشكل. فاش غتدفعوا، حيت في الاول كانوا كيدفعوا، كنا كندفعوا الاوراق بالسيارة بالنسبة لل permis او ال carte grise او لا اي حاجة متعلقه بالطوموبيل، كنا كندفعوها ب préfecture او sous-préfecture. من 2017 ما بقاتش هاد الميزيه هذه، ولينا كنصيفطوه من الانترنت. راه déjà كتبت، déjà درت واحد الفيديو وشرحت فيه يعني هاد l'ANT سميتو l'ANTS، يعني راه هو كيتكلفوا به بالنسبة للناس اللي عندهم جنسيه. راه من تما كندفعوا ال passeport، كندفعوا la carte nationale، كندفعوا كلشي وال permis حتى هو، carte grise، اي حاجة متعلقه ب l'état civil كندفعوها في هذاك l'ANTS. يعني باش تدفعوا كتدفعوا تما في ال dossier، كتصيفطوا لهم كلشي في par internet وهما كيجاوبوكم في الايميل اولا في message. كما قلت لكم خاصكم تصاوبوا compte في l'ANTS. يعني بالنسبة للناس اللي جايبينهم الازواج ديالهم او الزوجات ديالهم راه غيكونوا عارفين بحكم انهم ساكنين déjà هنايا وهما غادي يكونوا راه عارفين l'ANTS، ال compte يعني اللي كتصيفطوا، اللي كنديروا به جميع الاوراق اللي كنحتاجوها. فوتوكوبي ديال ال permis من recto verso، يعني من الجوايه بجوج، تكون واضحة الكتابه، واضحة الصوره، واضحة كلشي واضح، التاريخ، الصلاحيه، يعني امتى تعطى لكم، يكون كلشي واضح فيه. و traduction بالنسبة حنا كنظن ان في المغرب عندنا كيكتبوا بالعربية وبالفرنسي، donc ماشي مشكل. بالنسبة للناس اللي عندهم ال permis ديالهم غير بالعربية كيخصو يكون مترجم، وهذيك الترجمة تكون ميغاليزيا في الجامعه. واللي عنده الفرنسي في ال permis راه c'est bon، راه ماشي حتى مشكل، هما خصهم غير يعرفوا ال permis شنو مكتوب فيه. كما قلنا تصيفطوا لهم، قلنا دابا فوتوكوبي ديال ال permis من جواه بجوج، ياك؟ الا ما كانش بالفرنسي traduction ديالو. الفيزا long séjour، يعني التصويره ديال الفيزا والتصويره ديال ال vignette ديال l'OFII ديال ال validation، بان يعني هذيك ال validation هي اللي كتفاليدي الفيزا من بعد هنايا. ولا ال passeport، يعني كيطلبوا justificatif d'identité، يعني شي حاجة اللي الهويه، اثبات الهويه، soit ال passeport soit تصوروا الفيزا وال vignette. اصلا الفيزا وال vignette لابد منهم، يعني غديروهم، زيدوا عليهم ال passeport من الاحسن في الجهة ديال التصويره اللي فيها المعلومات، باش يعرفوا، باش يقارنوا المعلومات اللي في ال permis واش هما نفسهم اللي في ال passeport. Justificatif de domicile، يعني الورقة الشهادة ديال السكنه، soit فاكتوره ديال الماء، فاكتوره ديال الضوء، les impôts، فاكتوره ديال التليفون، اي فاكتوره اللي فيها السمية ديالكم و l'adresse، لان هذيك l'adresse هي اللي غادي يحتاجوا باش يعرفوا فين ساكنين ويصيفطوا لكم من بعد ال permis فيها. Les photos، بالنسبة les photos ولاو كيتصاوبوا بالكود، يعني واحد 3 سنين هكا كنظن، 3 سنين ولا 4 سنين، المهم ولا بالكود، ولا تصاور بالكود. كتمشي عند المصور وكيصورك، automatiquement كيعطيك الكود، يعني ما بقاش كتقول لي عطيني الكود ولا، automatiquement ملي كدير تصويره كتقول لي بغيت تصويره ال permis او لا la carte séjour او لا la carte nationale او لا اي حاجه، المهم شي تصويره ديال الاوراق administratives يعني officielles، كيصايبوهم وكيعطوك ال code automatiquement. اولا الا ما عرفتيش، ما باينش فيها، كتقول ليه يوريه لك وراه كيوريك الكود فين كاين، وهذاك الكود كتصيفطو مع الوراق ديال ملي كتكون تعمر في ال dossier، راه غادي تبان الخانة ديالو وغديروا هذاك الكود وغتطلع عندهم التصويره ديالكم اللي تصورتوا بها. كما قلت، هذيك الورقة ديال permis اللي كتجيبو من ال service des mines، اللي يقدر يجيبها معاه من الاحسن، واللي نساها ولا ما الا كان شي حد اللي يرسلها ليه يصيفطها ليه، لانها ضروريه. واخا كتدفع ال dossier كيعاودوا يرجعوه لك، كيقول لك خصنا هذيك الورقه. المهم تجيبوها معكم وتكون بالفرنسي والعربيه، او لا الا كانت بالعربية خاصها تكون مترجمة وميغاليزيا. ولكن من الاحسن بالنسبة قولوها لهم. ما عرفتش انا كيفاش دايرة الصراحه، واش بالعربية والفرنسي، واش غير العربيه. المهم نتوما غادي تشوفوا، الا كانت غير العربية خصها تترجم، لان اي حاجة باللغة العربية راه خصها تترجم، شي حاجة اللي logique، لانهم ما غاديش يعرفوا شنو مكتوب. بالنسبة للناس الرجال كنظن اولا العيالات ممكن اللي عندهم ال permis فيه ال poids lourd، يعني عندكم ال permis، مدوز ال permis فيه ال poids lourd، يعني الكاميو او الطوبيس او الكار او شي حاجه، وبغيتو تبدلوه، كتدفعوا مع هاد ال dossier كامل، هاد الورق كامل اللي قلت لكم، تدفعوا معاها واحد ال certificat médical اللي كتمشيو كديروها عند الطبيب spécial ديال ال certificat médical ديال ال permis، و normalement كتخلصوها نتوما من عندكم. يعني الوقت فاش درنا حنايا، يعني الزوج ديالي كان دارها، كان خلص. اما دابا الصراحة ما عرفتش، ولكن ما كنظنش انهم يكونوا بدلوا. المهم نتوما غادي ديو معكم الفلوس وغادي تشوفوا. وبالنسبة لل demande ديال ال permis، ديال ال change ديال ال permis، راه فابور، gratuit. كتدفعوا في l'ANTS، كتعمروا ال dossier، كتدفعوا الوراق، يعني هاد الوراق كلهم راه كل بلاصة كاين كيفين كيطلبوها كتصيفطوها، كل حاجه، كل ورقة كديروها في الخانة ديالها وكتصيفطوهم. بالنسبة gratuit، يعني كما قلت لكم راه كديروا تطلبوا la change فابور. بالنسبة لل permis 15 عام، يعني فيه 15 عام، ومن بعد كتعاود دير، كنظن كنعاودو نديرو demande، لان مازال ما سالاش لينا حنا ال permis. وبالنسبة الا كان عندكم ال permis كل، يعني كيفاش نقول لكم، الا كان عندكم ال permis valide، يعني ما عندكمش داك العامين او لا فيه 3 سنين او لا، لان ال change ملي غتبدلوه هنايا غيعطوكم نفس المده. كان عندكم permis فيه عامين، حيت ملي يلاه كدوز كيعطوك فيه عامين، ومن بعد يلاه كيعطوك ديال 10 سنين كنظن في المغرب. الا جيتي بهذاك اللي يلاه فيه عامين، يعني كيعطوك حتى هنايا نفس المدة، ومن بعد تعاود دير، من بعد ملي تسالي هذيك عامين تاخذ ال permis اللي فيه 15 عام. ولا كانت قديم يعني وعادي، يعني راه permis صافي عادي، كيتبدلو، كيعطو ليك، كيعطوك فيه 15 عام. voilà، هادشي هو اللي بان ليا مهم انكم تحتاجوه. عطيتكم الاوراق اللي محتاجينهم و l'ANTS، في l'ANTS، في site internet l'ANTS. واي استفسار او لا اي حاجة ما فهمتوهاش في الفيديو، ممكن انكم تقولوا لي، وما كاين حتى مشكل، تخلوا لي تعليق وانا نشرح لكم ان شاء الله، الا كان الاستطاعة ديالي ولا كنت عارفاها. خليت لكم الراحة والى فيديو مقبل ان شاء الله.